بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. مجلة مركز عنبر الاستشارات والإعلانات القانونية ترحب بكم وتبين لكم كيفية الدخول للموقع لوضع استشاراتكم. يتم أولا الضغط على زر الاستشارات، ثم بعد ذلك سترون على الشاشة عنوان الاستشارات القانونية، فيتم ملء عنوان البريد الإلكتروني مصحوبا بالاسم الشخصي والعائلي والمدينة، ثم بعد ذلك يتم تضمين استشارتكم والضغط على زر إرسال طلب الاستشارة. بعدها سنتوصل بها عن طريق البريد الإلكتروني الإيميل، ثم يتم دراستها من طرف فريق متخصص في الاستشارات القانونية والقضائية، ثم نبعث لكم الجواب عن طريق الإيميل سريا ومجانيا. وشكرا.